بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات سر أكل الشارع. النهاردة هنعمل الطحينة. الطحينة زي ما المصنع أو زي ما المكان اللي انت بتشتريه منها، في طحينة تشتريها ليها ريحة الطحينة، ريحة السمسم، وفي طحينة ما تحسش ان ليها ريحة، تلاقي هي منظر بس. واللي بتبقى ليها ريحة دي بيبقى ليها طعم كمان. طب الريحة دي ازاي؟ احنا ده نص كيلو من السمسم، وبنضيف عليه ربع كيلو من الفول السوداني، هو ده اللي بيدي الريحة، ده اللي بيدي ريحة الطحينة. ومعانا 8 كيلو حمص. الحمص ده مقشر، السمسم السوداني مقشر. فهنحط ده كله في الفرن عشان نسخنه شوية او نطلع الزيوت منه السنة لبره، فندخل بيه على الفرن. هيبقى السوداني مع الحمص ما يهمش، لان انا اطحنهم مع بعض. السمسم هو اللي هيبقى لوحده. يلا نروح على الفرن. ده السمسم بتاعنا حاطينه في مولعين الشواية من فوق وحاطينه على الشبكة. وده السوداني بتاعنا ومع الحمص، الاتنين بنسيبهم مع بعض ما يجراش حاجة، وعلى اساس نحاول يطحنوا مع بعض حتى لو اختلطوا، يعني ما يبقاش فيه مشكلة. احنا بنطير منه الرطوبة او بنطير منه السقعية، بنخلي الزيوت اللي فيه تبتدي تطلع، وهنبتدي نخش في عملية. بنسيبه يبرد شوية، لو سخن مننا قوي ما سخنش مننا قوي بنشتغل فيه على طول. خرجناه من الفرن، وزي ما انتم شايفين اللون بتاعه بيتغير شوية عن الأصلي، وده مهم جدا عشان الزيوت اللي فيه تقدر ان هي تخرج لبره، ونبتدي ان احنا هنعمله طحين. الطحينة مفيدة جدا جدا، وبنعمل منها سلطة الطحينة، وبنعمل منها الحلاوة الطحنية. بإذن الله أعمل لكم سلطة الطحينة وأعمل لكم الحلاوة الطحنية إن شاء الله. أنا ليه بعمل الطحينة النهاردة؟ لأن في كتير من الناس قالوا والله إحنا في أنواع من الطحينة مغشوشة جامدة جدا في السوق. أيوة فعلا، أنا بطحنوا عليها بعض ساعات لما بيكون في المطاحن بتطحن معاها بعض ساعات الفاصوليا أو اللوبيا لما بتكون رخيصة، عشان هو عايز يكتر من السمك بتاعها وكده. ده السمسم بعد ما اتحمص هنخش بيه على الكبة. يفضل الكبة بتاعتك تكون كويسة. الكبة اللي كانت ضعيفة حطي كمية صغيرة لكن لو حطيتي كمية كبيرة ممكن تبوظ لك الكبة. يبقى هنحط، او برضو الخلاط، يبقى هنحط كمية صغيرة. هنطحن الاول الحمص مع السوداني، ده نطحنه اول حاجة، وهنطحنه لحد ما نخليه زي ما انت تشوف دلوقتي كده. انا بسيبه في المطحنة يتطحن لحد ما يبقى عجينة. شوف، خدي بالك ان انا عملته زي العجينة، مش عملته بودرة، لا زي العجينة بالظبط. ده حمص مع سوداني، ولعلمك لو سوداني بس هيبقى عجينة عن كده كمان، بس انا عامل حمص عشان نتقل الطحينة بتاعتنا تبقى تقيلة. بص اهو بالمعلقة هوريكي. يعني شوف، يعني ايه، تقرصيه كده او تشيليه بالمعلقة او كده. ده احنا عملناه بالنظام المظبوط ده كده بنفس الطريقة. هنطحن بقى السمسم بيبقى يعني العجينة بتاعته اقوى من دي كمان، طرية عن دي كمان. ده السمسم بتاعنا اهو. بنحط هنا 3 معالق 4 معالق حسب قوة الخلاط بتاعك. يعني انا جايب خلاط دون بالذات عشان طحن الحاجات الشديدة شوية. انا هطحنه برضو لما يبقى لحد ما يبقى عجينة. يعني بنحط كمية طبعا
شوف بيبتدي يتحول اهو واحنا بنطحن. طبعا انا لاغي الصوت عشان صوته صعب شويه. لحد ما بيبقى ايه، بص عجينه يعني تكون طريه خالص اهي، عشان تنفع تتعمل طحينه. لكن لو بودره مش هتنفع معاك، يعني لو عملتيه بودره مش هينفع. شوف هنا خالص اهو، انا بس مقرب الكاميرا قوي اهو. بص السائله خالص اهي. هنبتدي نطحن كله بقى ويبقى عندنا طبق مليان من النوعين. ده بعد ما طحنا السوداني مع الحمص وطحنا السمسم. لو بصيت هتلاقي هو نفسه مطلع زيت اهو، هو نفسه مطلع زيوت جامده جدا. بنجيب عندنا شويه دقيق بنحط عليهم نص معلقه ملح ونص معلقه سكر. احنا ده الكميه دي عندنا بنحط منها حسب الطلب، بس احنا بنحيقها بالسكر وبالملح عشان هو محتاج شويه سكر وشويه ملح. هنبتدي بقى نشوف هنعمل ايه بقى في الخلاط. شوف الكميه اللي عندنا دي كميه كبيره جدا، مع انها نص كيلو سمسم، ربع كيلو فول سوداني، 8 كيلو حمص. ادي الخلاط بتاعي، شفشق الخلاط اهو، بحط فيه معلقه من الخام اللي عندي. ادي 2، حط عليهم ربع كوب من الزيت. يفضل زيت الذرة لان زيت الذرة خفيف. بنطحن الاتنين مع بعض وبنحط معلقتين او 3 دقيق حسب قوة التقل اللي انا عايزه، الثقل بتاعه. طبعا الطحينة ليها ثقل، والثقل ده كلنا عارفينه، بتجيبيه في برطمانات عارفاه، او اذا كنت بتجيبيها سايبه، بس دي احسن من البرطمان واحسن من السايبه. نشوف كده. بصي شوفي شكل الطحينه عامل ازاي. الطحينه مظبوطه جدا جدا جدا. وده ايه، بمعلقتين او 3 من الخام مع معلقتين دقيق مع ربع كوب من الزيت. هنبتدي نحطها بقى في الشفشق بتاعنا. ودي لسه الكميه بتاعتي اهي زي ما هي، يعني الكميه ما خدش منهم الا معلقتين بس. وبرضك حسب برضك قوة الخلاط اللي عندك، عشان الحاجات دي بتبوظ الخلاطات والحاجات دي. فلازم يكون كمية، كل ما يكون كمية قليلة هتتبسطي جدا. ادي الكمية اللي احنا حطيناها اهو. شوف يعني دول بتوع معلقتين بس من الخام. ابتدى ان هو ايه، يملى حوالي ربع الشفشق. ده شفشق كبير من اللي بنعمل فيه التمر هندي والحاجات دي اهو. بص ربع كيلو يعني ربع الشفشق طحين. هنحط تاني معلقتين او 3 اهو، 3 معالق، زودنا شوية. وهنحط ايه، ربع كوب من الزيت، 3 معالق زيت، عشان محدش يقول لي كوباية كبيرة ولا صغيرة. بحط الدقيق برضه. خلي بالكم اللي معايا معلقه مش كبيره قوي، يعني هي بس اللي بتفرش كده ما بتنزل في الشفشق. اعملي طحينه في البيت انضف واجمل وضامنه حاجتها، وما تخافيش هتطلع بس مش زي نفس الطريقه اللي انا عملتها دي. لو طحنتي الخام اللي احنا طحناه ده وحمصناه، طحنتيه كويس، يبقى كده تمام جدا. انا هحط بقى الباقي. ده الجزء التاني من الطحينة. شوف ملا 3/4 الشفشق. هنكمل بقى كله ونوريكم النتيجة في الاخر عاملة قد ايه. يعني ده شفشق كبير مش صغير. تقدري تعملي حلاوة طحنية، تقدري تعملي سلطة الطحينة، تعملي منها حاجات كتير جدا. بابا غنوج. انا كمل معايا وبعمل في واحد تاني، يعني كمل معايا الدورق وبعمل واحد تاني جنبه صغنن اهو.
ادي دول اتملى، وادي واحد صغير تاني جنبه اهو. دي كمية يعني، بص شوف كمية قد ايه، من نص كيلو. يعني ده تقعد عندك، ده انت تدي الجيران كمان. والى اللقاء ان شاء الله في حلقة قادمة. قولوا لزمايلكم على سر اكل الشارع. انا مستني منكم الاجابة على السؤال بتاع الحلقة دي، ودايما اتفرجوا على الاعلانات عشان ندعم القناة بتاعتنا. السؤال بتاعنا بيقول: قالت يا أمي لا تخلطي اللبن بالماء فإن عمر بن الخطاب نهى الناس أن يخلطوا اللبن بالماء. فقالت لها الأم: إن عمر لا يرانا. فقالت لها الابنة: إذا كان يا أمي عمر لا يرانا فإن الله يرانا. فسمعها عمر بن الخطاب وكافأها مكافأة كبيرة. عايزين نعرف كافئها بإيه سيدنا عمر بن الخطاب، كافئ البنت الصغيرة دي بإيه، ونقول عمل أو اتنين من الأعمال الجميلة اللي عملها سيدنا عمر بن الخطاب في الإسلام. يا ريت تقولوا لنا، وأنا عارف إن في أساتذة محترمين أوي بيبحثوا كويس، وأنا حتى اللي ما بيبحث بيعرف معلومة جديدة. وأنا بشكركم جدا جدا على لايكاتكم وكلامكم الجميل، وإلى اللقاء إن شاء الله في حلقة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.